ازيكم؟ النهاردة هنكمل مع بعض الجزء التاني من الفيديو الأولاني اللي احنا عملناه تورتة المحلات. شفنا في الفيديو اللي فات ازاي نعمل كيك سبونج ناجح، وشفنا ازاي نقسمه. النهاردة هنعرف ازاي نحشي الكيك وازاي نقفله بالجناش من فوق، وازاي نجهزه لعجينة السكر والديكورات. لو لسه ما شفتوش الجزء الأولاني هسيب لكم اللينك هيظهر دلوقتي، وهسيبه لكم كمان في صندوق الوصف. يلا بقى عشان نشوف هنعمل ايه الأول. هبدأ أول حاجة إن أنا هعمل جناش الشوكولاتة أو الشوكليت جناش. الشوكليت اللي هستخدمها النهاردة هي الوايت شوكليت أو الشوكولاتة البيضة، عشان خاطر الكيكة عندي كانت كيكة فانيليا. لو أنا عاملة كيكة شوكليت يبقى هعمل دارك شوكليت أو شوكولاتة اللي هي الغامقة العادية. حبيت أشارككم بقى الاكتشاف ده، إن أنا اكتشفت إن أنا ممكن أعمل الجناش بالعجانة، وده كان اكتشاف جميل. بالأداة دي اللي هي عاملة زي الاسباتولا كده فيها سيليكون، بتساعد جدا على إن هي تقلب الشوكليت مع الكريمة وتخليها سموز كده وناعمة مع بعضها. طبعا مش دي الطريقة الوحيدة اللي نقدر نعمل بيها الجناش، ممكن نعمل الجناش بطريقتين تانيين هقولكم عليهم دلوقتي. أنا بحب أستخدم في الجناش الشوكليت اللي هي أقراص زي ما انتوا شايفين كده، بتبقى أسهل من الشوكولاتة الكبيرة اللي أنا بجيبها وأقطعها، تاخد وقت في التقطيع أو البشر أو الفرم، فهي دي كده عندي أسهل بكتير. لحجم الكيكة بتاعتي أنا استخدمت حوالي 850 ل 900 جرام شوكليت، حطيت عليهم 300 ملي من الكريمة. سخنت الكريمة على نار متوسطة لحد ما الكريمة سخنت خالص، هبدأ أنزلها على الشوكولاتة بتاعتي، وهشغل عليها العجانة على سرعة متوسطة. هفضل سايباها شغالة لحد ما تمتزج تماما، والاقي ان الجناش بقى ناعم خالص ومفيش اي حبيبات من الشوكولاتة موجودة. ممكن في النص ان انا اوقف العجانة واقلبها بسباتولا مثلا ولا حاجة، عشان خاطر اجيب اي حاجة في القاع مثلا، لحد ما تبقى معايا ناعمة تماما. النسبة اللي أنا بستخدمها في الجناش في الصيف غير في الشتاء، يعني نسبة الشوكولاتة للكريمة في الصيف بتكون أكتر. الشوكليت لازم تكون كميتها أكتر من الكريمة، عشان إحنا عارفين في الصيف والجو الحر الشوكولاتة بتسيح بسهولة، فبستخدم تقريبا الكريمة تلت كمية الشوكولاتة اللي أنا استخدمتها. في الشتاء بستخدم الكريمة نص كمية الشوكولاتة، وده لأن الشوكولاتة في الشتاء بتنشف بسرعة أو بتجمد بسرعة جدا، فبزود كمية الكريمة شوية عشان خاطر تكون سهلة معايا في الفرد وما تقفش مني وأنا بفردها على الكيكة. فدي حاجة ناخد بالنا منها كويس جدا، إن الكمية اللي أنا هستخدمها في الصيف غير الكمية اللي أنا هستخدمها في الشتاء. الطريقة التانية اللي أنا هعمل بيها الجناش، اللي ممكن نعمل بيها الجناش، هي الحمام المية السخنة. ان انا بجيب حلة بحط فيها مية وبحطها على نار هادية، ولما المية تسخن هجيب بولة سواء ازاز تستحمل الحرارة او بولة ستانلس، وبحطها على النار مع فيها الشوكليت مع الكريمة، وبفضل اقلب فيهم لحد ما تبقى ناعمة خالص وتمتزج والشوكليت كلها تسيح خالص وتكون ناعمة كده معايا سموز خالص، مفيش اي تكتلات. الطريقة التالتة هي الميكرويف، ان انا ممكن استخدمها في الميكرويف. بجيب بولة ازاز بحط فيها الشوكليت والكريمة وبدخلهم على 40 ثانية، وبعد كده بطلعهم واقلبهم كويس، وبعدين ادخلهم 40 ثانية كمان واطلعهم تاني واقلبهم وادخلهم 40 ثانية، وافضل اكرر العملية دي لحد ما الجناش عندي برضو يبقى ناعم خالص ومفيهوش اي تكتلات للشوكولاتة. كده الجناش بتاعي بقى جاهز زي ما انتوا شايفين. خلاص الشوكولات امتزجت خالص مع الكريمة. لازم اتأكد بس ان مفيش اي تكتلات خالص فيها. بعد كده هفضيها في بولة تانية، وهدخل البولة دي التلاجة شوية تتماسك حبة، وهستخدمها على مرحلتين. يعني الجناش ده أنا عايزة أستخدمه على مرحلتين، هنشوف كل مرحلة فيهم في الخطوة بتاعتها إن شاء الله. ما ننساش نغطي البولة قبل ما ندخلها التلاجة، ما ندخلهاش وهي مكشوفة، ودخلوها التلاجة يا جماعة مش الفريزر. دلوقتي في نفس البولة بقى على طول هعمل الكريمة بتاعت الحشو.
دلوقتي احنا حطيت كريمة خفق سايلة حوالي لتر، وحطيت عليها ربع كريم شانتيه خام من غير سكر، وحطيت تلت كوباية سكر بودر ومعلقتين لبن بودر. ممكن استبدل السكر البودر احط مثلا 3 معالق كبيرة من الحليب المكثف المحلى، بس انا عشان المرة دي هحط راسبري في الحشو مع الكريمة ما استخدمتش الحليب المكثف المحلى عشان ما تبقاش تقيلة قوي. هبدأ الخفق على سرعة قليلة الأول لحد ما الكريمة بس البودر والحاجات البودر دي تمتزج شوية مع كريمة الخفق، وبعد كده هبدأ أعلي السرعة واحدة واحدة. طبعا ممكن جدا ان احنا نستخدم في المرحلة دي عادي مضرب كهرباء. هنبدأ برضو على السرعة القليلة وبعدين نعلي السرعة واحدة واحدة. مهم بس ان احنا في الكريمة ناخد بالنا من حاجتين، ولا نستعجل قوي في ضرب الكريمة فتكون خفيفة، ولا نضربها زيادة عن اللزوم فالكريمة تفصل معايا، لان دي فيها كريمة خفق سايلة، فكريمة الخفق السايلة مش بتستحمل ضرب كتير قوي زي كريم شانتيه. يعني كريم شانتيه ممكن نقعد نضرب فيه عادي مش هيجراله حاجة، لو قعدنا نضربه باللبن مش هيجرى فيه حاجة، لكن كريمة الخفق لازم نضرب لحد بس ما نلاقي ان الحجم كده على والكريمة بقت متماسكة، خلاص ساعتها نوقف ضرب على طول ما نكملش. بصوا بقى قوام الكريمة هش وعالت ازاي، حجمها تضاعف وكمان متماسكة جدا. على فكرة الخطوة بتاعت الكريم شانتيه دي بتخلي الكريمة متماسكة جدا جدا. يعني انا ما بحبش اعمل الكريمة السايلة لوحدها، هي بتدي طعم جميل لكن مش بيبقى القوام متماسك زي لما بنحط الكريم شانتيه معاها. بجهز سيرب خفيف زي اللي احنا بنعمله عادي للكنافة والبسبوسة والحاجات دي، بس بعمله اخف من اللي احنا بنعمله البسبوسة. يعني انا بعمل تقريبا ربع كوباية سكر على نص كوباية مية وبسيبهم يغلوا على النار، ومش بضيف ليمون عليهم، وبعد كده بخليها تبرد تماما قبل ما ابدأ اسقي بيها الكيكة. انا بسقي بيها الكيكة بس لان لما الكيكة بتبات ممكن تنشف شوية. الخطوة دي بتخلي الكيكة حتى لو قعدت 4-5 أيام في التلاجة بتفضل طازة كأنها لسه معمولة. بعد ما بخلص تسقية الكيك بحط الكريمة في كيس حلواني وببدأ اخد طبقة طبقة اللي انا سقيتها احشي بالكريمة، وبعد كده احط عليها الحشو بتاع الراسبري واحط طبقة الكيك اللي بعدها اسقيها، واكرر الخطوات لحد ما اعمل الطبقات بتاعتي كلها وتكون جاهزة كلها بالشكل اللي احنا شايفينه دلوقتي ده، ان هي كل الطبقات اتحشت، اتسقت الاول بعدين اتحشت كريمة بعدين اتحط عليها الحشو اللي احنا عايزينه اي طعم. انا النهاردة استخدمت حشو الراسبري، ممكن نعمل حشو مانجا اي فاكهة احنا عايزينها. الخطوة دي بعملها بعد ما بحشي الكيك واخليه يرتاح في التلاجة حوالي ربع ساعة او نص ساعة، ويكون الجناش برضو اخد حبة يعني يرتاح فيهم عشان خاطر ما يبقاش سايل قوي وانا بعمل الفراغات دي. انا بحتاج ان انا املأ اي فراغ بين طبقات الكيك عشان خاطر الكريمة دي لو طلعت بره او امتزجت مع الجناش بتاعي لما اجي احط عجينة السكر الكريمة دي هتخلي عجينة السكر تسيح او تعمل زي مية كده كأنها بتعرق. بعد ما بملى كل الفراغات دي ببدأ ان انا بقى ايه يعني انطلق واطلع النقاش اللي جوايا كده واتعامل على اني ماسكة سكينة معجون والجناش ده بقى معجون، وابدأ اساوي بقى الكيكة. ودي بتكون المرحلة الاولى، يعني انا لسه هعمل طبقة تانية من الجناش بعد ما اخليها ترتاح تاني في التلاجة. مرحلة التغطية الأولى اللي أنا بعملها دي أنا ممكن أعملها عادي على الصينية اللي أنا كنت قلبة عليها الكيك. في العادي بحب أحط كرتونة صغيرة يعني قاعدة كرتون نفس مقاس الكيك بينها وبين الصينية، بس هي المشكلة إن أنا المرة دي ملقتش فاضطريت إن أنا أعملها عادي على الصينية. وبعد ما خلصت المرحلة دي هعمل الخطوة دي بقى على القاعدة الكبيرة اللي أنا هشتغل عليها أصلا بتاعة الكيك، هحط عليها ورق زبدة بنفس مقاسها، وبعد كده هنقل عليها الكيكة بعد ما خليتها ترتاح في التلاجة شوية قبل ما أعمل مرحلة الجناش التانية أو طبقة الجناش التانية اللي هي هخليها بقى الكيكة متساوية خالص وكل الجهات فيها مظبوطة عشان أجهزها لمرحلة عجينة السكر اللي بعد كده. دلوقتي بعد ما سقعت الكيكة ونقلتها على القاعدة الكبيرة بتاعت التورتة بقى اللي هي هتبقى الشكل النهائي، هبدأ انقلها على التيرنينج تيبل بتاعتي
او زي ما احنا اتفقنا لو قدرنا نعمل حاجة بس عالية نعرف نلف عليها الكيك هتسهل علينا الشغل كتير. لو مش كده هنلفها بقى بايدينا. دي المرحلة التانية في الجناش. بصوا الجناش متماسك ازاي. ده بقى اللي هعمل بيه التغطية او التغليفة الاخيرة للكيكة، اللي هي هتكون فيها الكيكة سموث خالص على قد ما نقدر، عشان خاطر هنحط بعديها عجينة السكر بالطريقة اللي انتوا شايفينها دي. بعد ما بسويها وادخلها التلاجة بالمنظر ده بسيبها حوالي 5 ل6 ساعات عشان تستحمل الشغل اللي انا هعمله بعد كده عليها وتفضل محتفظة بالقوام بتاعها. المرحلة اللي بعد كده ان انا هجهز الديكور. انا طبعت اللوجو بتاع النادي الاهلي والكاس، شكل الكاس طبعتهم على ورق عادي. احنا ممكن نطبع على ورق سكر، بس هو الورق السكر القابل للأكل ده بيكون غالي، فأنا عشان خاطر الرسمتين صغيرين طبعتهم كده على ورق عادي، وهقص اللوجو على عجينة سكر، والكيس برضو نفس الحكاية هقصهم على عجينة السكر بحيث ان احنا ما نحطهمش مباشرة على التورتة. كمان انا مش لازم يكون عندي قطاعات لكل الاشكال، فانا طبعت برضو الاشكال السداسية والخماسية اللي هحتاجها للكورة. دلوقتي انا هجهز كلمة birthday او الكلمة اللي احنا عايزين نكتبها عامة على التورتة. ممكن يكون عندي قطاعات للحروف، وممكن ان انا اطبع برضو الحروف بخط كبير شوية واعملهم، او ان انا اعمل الحروف بايدي. يعني في كذا طريقة. انا هستخدم القطاعات المرة دي. حابة بس اوريكم الطريقة بتاعت القطاعات دي لان هي يعني غلسة شوية. القطاعات دي رفيعة. الخط ده اسمه ديزني عشان هو شبه الحروف بتاعت كلمة ديزني اللي هي في الأفلام بتاعت أفلام ديزني. زي ما انتوا شايفين ان انا بستخدم خلة او اي اداة كده رفيعة صغيرة عشان خاطر اطلع الاجزاء اللي هي انا مش عايزاها من الحرف قبل ما اشيل الحرف من القطاعة نفسها. انا حبيت اوريكم الشكل ده بس النهاردة عشان لو في حد بيشتغل في موضوع الكيكس، القطاعات دي عاملة ازمة لناس كتير ومش بيبقوا عارفين يستخدموها ازاي، فانا حبيت استخدمها النهاردة عشان خاطر اوريكم ازاي بس بنستخدمها. وان شاء الله في فيديوهات تانية هوريكم ازاي نعمل الحروف بطرق تانية، واي افكار انتوا عايزين تشوفوها في التزيين بقولولي عليها وهعمل لكم ليها فيديوهات ان شاء الله. مهم جدا لما استخدم اي قطاعة لعجينة السكر اكون حاطة القطاعة في نشا الاول عشان عجينة السكر ما تلزقش فيها. دلوقتي انا هبدأ اجهز الشكل بتاع كرة القدم معايا. هحط نشا وهحط بودرة اسمها CMC على العجينة، وهبدأ اعجنها كويس لحد ما احسها ان هي بقت عاملة زي الصلصال. هبدأ اشكلها على شكل كورة شكلها مظبوط. انا هعمل مش كورة يعني كاملة، هعمل نص كورة عشان انا المفروض الشكل عندي هبقى عاملة حواليه زي الجراس او اللي هي النجيلة بتاعة الملعب، فانا مش محتاجة اكتر من نص كورة بس، يعني ان انا هظبطها على شكل نص كورة. هجيب بقى بعد كده عجينة السكر السودا وهعجنها برضو واحط عليها نشا وابدأ افردها لحد ما تكون رفيعة. بعد كده هجيب الشكل اللي انا عايزة اقطعه، الشكل الخماسي. انا المرة دي اتلخبطت عملت الشكل السداسي، بس هي المفروض كرة القدم الاسود بيكون شكل خماسي مش سداسي. نخلي بالنا السداسي ده اللي هو الباتشز البيضة، والسودة هي الخماسية، الاشكال الخماسية. تمام. هبدأ ان انا اقطعها بقى بسكينة. عندي قطر صغير بتاع حلويات. تمام. سكينة اوكي يعني مش هتفرق. انا بس حابة يعني اوريكم الخطوة دي ان انا مش لازم يكون عندي قطاعة لكل شكل عشان اعمله. احنا ممكن نكون مبتدئين ونعمل احنا القطاعات بتاعتنا بايدينا. الشكل اللي احنا عايزينه هنطبعه ونبدأ نقطع اهو. بلزق بقى الاشكال السوداء على الكورة واحاول اظبط كده المقاسات بتاعتهم عشان اطلع الشكل المظبوط النهائي. بقيس بالقطاعة اللي انا عاملاها كده اهو، بالورقة اللي انا عاملاها الشكل في النص الابيض ده هيكون قد ايه تقريبا عشان اعرف اظبط المسافات بين الباتشز السوداء على الكورة.
عشان أعمل النجيلة بتاعتي هجيب عجينة سكر خضراء وأبدأ أفردها زي الحبل كده اهو، وهقطعه قطع صغيرة وهعملها واحدة واحدة وأحطها على جنب، ولما أجي أحط الكورة على التورتة أبدأ أرصها حوالين الكورة. زي ما انتوا شايفين ان انا بجهز شكل النجيلة واحدة واحدة، وبجمع منهم كمية جنب بعض على قد تقريبا الكمية اللي انا هحتاجها حوالين الكورة. هشتغل بعد كده على اللوجو بتاع النادي الأهلي والكاس. هحتاج عجينة سكر بيضة هفردها على النشا برضو، وهخليها سميكة شوية، وهبدأ إن أنا أقطع الشكل بتاع اللوجو على قد يعني هقطع عجينة السكر على قد الشكل بتاع اللوجو بالظبط. ومهم جدا إن أنا بس إيه يعني بعمل حكاية عجينة السكر دي عشان أنا مش مستخدمة ورق اللي هو المخصص بتاع السكر، أنا مستخدمة ورق طباعة عادي، عشان كده أنا بعمل القطعة بتاعت عجينة السكر دي اللي تحتها. بلزق الورقة على عجينة السكر بفرشة بليها مية عادية. أنا بعمل عادة جلو لعجينة السكر بيكون بالCMC، بودرة الCMC دي بتتباع عند مستلزمات الحلواني، ومية بس. الجلو ده مش هيلزق الورقة على عجينة السكر، بلزقها بمية عادية. تمام، يبقى احنا لو هنلزق اي ورق على عجينة سكر بنلزقه بس الفرشة بنبلها بشوية مية، وبنلزق الورقة على عجينة السكر عادي جدا، بس حبة مية صغيرين جدا عشان لو زودنا المية الورقة هتبوش وعجينة السكر هتبوش وهتبقى مش مظبوطة خالص. هعمل الكيس برضو بنفس الطريقة، وهفرغ الايدين كمان بتاعة الكيس. لتغطية الكيك هحتاج لمقاس 32 كيلو وربع من عجينة السكر. هستخدم معاها معلقتين من بودرة الCMC ونشا، وهفضل أعجنها كويس جدا لحد ما تبقى طرية. لازم مهم جدا ان النشا كل النشا وبودرة الCMC اللي انا حطاهم يختلطوا بالعجينة كويس قوي، فهي هتحتاج مني عجن كتير شوية. هناخد وقتنا بس في العجن لحد بس ما تبقى عاملة زي الصلصال وناعمة معانا، عشان خاطر لما افردها ما تتشققش مني ويكون شكلها زي ما انتوا شايفين. اول ما الاقيها طرية كده اهو هبدأ افرد العجينة لحد ما تكون مقاس الكيك، يعني ناخد بالنا لما نفردها تكون كبيرة عن حجم الكيك عشان تغطي الجوانب بتاعة الكيك كله، عشان مش هينفع ارجع افردها تاني بعد ما احطها على الكيك. هبدأ اقص بقى ورق الزبدة اللي انا كنت حطاه على البورد بتاعتي او القاعدة بتاعتي. هقص كل الزيادات من حوالين الكيكة قبل ما احط عجينة السكر. بعد كده هحط عجينة السكر بتاعتي على الكيك، واحاول ان انا احطها افردها كويس على الكيكة، وهبدأ ان انا اسويها بحاجة اسمها المكوة بتاعت عجينة السكر، مكوة عجينة السكر هي اسمها كده. لو ما عندناش هنجيب قطعتين من عجينة السكر يكونوا كبار شوية، واحنا نستخدمهم بقى شبه المكوة كده. بس هو يفضل يعني ان هو هاتوا حتى واحدة بس والتانية تعملوا بايديكم. مهم جدا ان احنا نطلع اي هواء او اي فراغات من الكيك ونسويها كويس جدا زي ما انتوا شايفين من كل الجوانب قبل ما نقطع اي زيادة من حوالين الكيكة. يعني نطلع كل الفراغات والهواء ونسويها كويس، بعدين نبدأ نقطع ونساوي حوالين الكيكة. بعد ما بشيل كل الزيادات من حوالين الكيكة برضو برجع اساوي تاني بالمكوة بتاعتي لحد ما تبقى تمام، وابدأ بقى اجرب كده الشكل هحط ايه فين. انا حطيت الكورة في نص التورتة، لقيت دي احسن شكل ليها، ورصيت حواليها النجيلة وعملت كلمة هابي بيرثداي قدامها، وحطيت اللوجو بتاع الاهلي من قدام، وعملت فوقيه كده النجوم الصغيرة الصفراء بتاعت النادي الاهلي. هبدأ بعد كده بقى اعمل حوالين الكيك زي حبل كده، هعمله باللون الاصفر، هعمله دبل. هجيب عجينة سكر صفرا وهعملها برضو أبدأ أفردها كده شبه الحبل طويلة جدا، هعمل منها قطعتين وهلفهم حوالين بعض عشان خاطر أعملهم بشكل الحبل، وأبدأ ألفها حوالين الكيك عشان تدي تحديد كده ومنظر حلو للكيكة. هلفها حواليها بالشكل ده، وأي زيادات بقى هتبقى معايا في الحبل ده هقطعها في الآخر. حبيت كمان أعمل كوفية حوالين التورتة شبه الكوفيات اللي بيلبسوها المشجعين، فهعملها بعجينة السكر الأحمر. هفردها كده بالطول على شكل مستطيل لحد ما أعمل مستطيل طويل قوي، وهبدأ إن أنا أقطعه من الجناب بأي حاجة، أعمل زي الشكل بتاع الشراشيب كده بتاعت الكوفية.
هاخد كمان قطعة من عجينة السكر البيضاء، هعملها برضو بشكل طولي، اعمل بيها شريطين على طرف الكوفية بتاعتي. هعمل الكلام ده من الناحيتين. هبدأ بالأداة دي، أبدأ أعمل شكل الغرز على الأطراف بتاعة الباتشز السوداء، وكمان على الخطوط البيضاء اللي هي بين الأشكال السداسية دي. ممكن بديل للعجلة دي إن أنا أستخدم في شبه بتاعة البيتزا كده، واحدة بتبقى مشرشرة برضو فيها نفس الشرشرة دي، ممكن أستخدمها، يعني مش لازم بتاعة الحلويات، ممكن يعني أعمل بديل تاني يعني. زي ما انتوا شايفين ده الشكل النهائي بتاع التورتة. يا رب يكون الشكل عجبكم. بصوا الكوفية كده انا عملت لها تانيات عشان تبقى كأنها قماش بجد. يا رب يكون الفيديو مفيد ليكم، معلش انا طولت عليكم فيه. ويا رب اكون قدمت لكم تكنيكس تكون مفيدة. لو عجبكم الفيديو اكتبولي في الكومنتس رأيكم، ولو حابين تشوفوا حاجات تانية كمان اكتبولي في الكومنتس. ما تنسوش اللايك والشير سبسكرايب، وإن شاء الله أشوفكم في فيديوهات تانية جديدة هقدم لكم فيها برضو أفكار تانية للتزيين بتاع الكيكس وحلويات تانية كتير.